السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أما بعد، قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم. إخوتي وأحبائي، شاءت حكمة الله أن يجعل الدنيا دار العمل ودار الفناء، كما شاءت حكمته أن يجعل الآخرة دار الجزاء ودار البقاء. وخلق الله الإنسان بحيث تمر عليه فترات تزعف فيه قواه الروحية وتقوى فيه غرائزه الشيطانية فيسقط فريسة للشهوة والهواء ويقع في مهالك الذنوب والمعاصي. وارتكاب المعاصي ظلم عظيم على النفس، والمخرج من كل ذلك هو التوبة النصوح والتقرب إلى الله بالطاعات والابتعاد عن الهوى والذنوب. قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا عسى ربكم أن يكفر عنكم سيئاتكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار يوم لا يخزي الله النبي والذين آمنوا معه نورهم يسعى بين أيديهم وبأيمانهم يقولون ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. التوبة عودة إلى الله وعودة إلى أصل العبودية، ومن فضل الله علينا أن رزقنا التوبة وأعطانا حق التوبة، وقال: تباركت أسماؤه، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، وإني لغفار لمن تاب وآمن وعمل صالحا ثم اهتدى. وقال: يا عبادي الذي وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات يقبل الله التوبة عن عباده الذين يتوبون من قريب، ويحب الذين يطهرون قلوبهم من أدارن الذنوب، كما قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. بل الله سبحانه وتعالى حث العباد على التوبة وأمرهم على ألا ييئسوا من رحمة الله، وقال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. ويقول النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة سوداء، فإذا هو نزع واستغفر وتاب سطل قلبه. وقد ضرب الله مثلا يقبل الله التوبة عن عباده الذين يتوبون من قريب، ويحب الذين يطهرون قلوبهم من أدارن الذنوب، كما قال تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. بل الله سبحانه وتعالى حث العباد على التوبة وأمرهم على ألا ييئسوا من رحمة الله، وقال: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. ويقول النبي الكريم صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا أخطأ خطيئة نكتت في قلبه نكتة سوداء، فإذا هو نزع واستغفر وتاب سطل قلبه. وقد ضرب الله مثلا يصور كيف يفرح الله عز وجل بعودة العبد التائب إليه. فعن أنس بن مالك خادم رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لله أفرح بالتوبة عبده من أحدكم سقط على بعيره وقد أظله بأرض فلاه. وآخر دعوانا أن الحمد لله.